اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. رؤية الشنطة أو الحقيبة من أجمل وأحسن الرموز التي ترى في المنام، وخاصة لو رأيت نفسك تشتري حقيبة جديدة أو تشتري شنطة في المنام، فهي البشارة الأكيدة. لو رأيت نفسك أتممت الشراء على خير وأتممت الشراء على ما يرام، فهي البشارة الأكيدة بقدوم مال كثير للرائي، لو كان في داخل على مشروع، أو كانت متزوجة، أو كان رب منزل، أو كان حد بيسعى لقدوم دخل عليه. رؤية شراء الحقيبة تدل أيضا على تحقيق كل الأمنيات والرغبات التي يتمناها الإنسان، وسعادة كبيرة جدا تأتي إلى حياته لتزيد من تفوق حياته. ولو رأيت نفسك بتدفع الأموال لشراء هذه الحقيبة، فهي رسالة واضحة وصريحة من الله، بأنه بيقول لك كتر الصدقات، كتر صدقاتك الفترة القادمة لتنال ما تريد وأكثر مما تريد، وربنا سبحانه وتعالى هيدخل عليك سعادة في الدنيا والآخرة لا حصر لها. فهي رسالة مميزة ليك بالتحديد. شراء حقيبة جديدة لليد إشارة على الأخبار السارة التي تسمعها الرائية عن قريب، وأيضا يدل على الحصول على وظيفة أو سكن جديد لمن تسعى لذلك. ومرات في منامها أنها تشتري حقيبة سوداء كبيرة، فهي بشرى. لو كانت فرحانة بالشنطة دي، فهي بشرى على حصول على ما تريد هذه البنت أو هذه المرأة. أو لو هي مستاءة من الشنطة وشايفة شكلها غير جيد، فهي بشرى غير طيبة على انتهاء علاقتها بشخص تحبه. فاحذري جدا على الناس المقربين ليكي. شراء شنطة سفر في المنام للعزباء دلالة على عزم الحالمة على القيام بأمور مصيرية في حياتها، وأخذ قرارات حاسمة تتعلق بمستقبلها. فهي بشارة جميلة جدا. كل ما كانت حقيبة السفر مريحة وشكلها جذاب وفرحانة بيها، يدل على أنك هتتخذي قرارات جيدة، وإن الفترة القادمة ستكون فترة السعادة والسعد والراحة والهناء لك. شراء الشنط أو الحقائب الملونة يدل على بهجة وسعادة ونشاط يأتي للحياة من بعد الخمول، وأيضا يدل على قدوم على مزيد من التقدم والنجاح والتألق. زي الشنطة والشنط الملونة دي زي الروز أو البيضاء أو الحمراء. الحقيبة البنية تدل على وقار وهيبة للحالمة، وأيضا تدل على بعض الأحزان لو كان لون البني مش كويس. اللون البني الجميل اللي هي حباه الرائية وفرحانة بيه يدل على قدوم المناسبات السعيدة، وأيضا قدوم المال والرزق والخير إلى الرائية. ولكن لو كان لونه باهت أو الشنطة متقشرة وشكلها مش كويس، فهي بشارة غير مستحبة بقدوم بعض المشكلات والهموم والأحزان في حياة الرؤية. فوجب على حضرتك القرب من الله والدعاء لله وإخراج الصدقات حتى تنال خير المنام. الحقيبة الخضراء تدل على رزق وستر للحالمة، وتدل أيضا على قدوم المزيد من الخير. فالخضراء هي خير عظيم، وبقدر فخامة الشنطة تكون الأهداف التي تحققها الرائية الفترة القادمة جميلة جدا. فالشنطة الخضراء تدل على تحقيق الأمنيات السعيدة، وتدل أيضا على قدوم الزوج أو الخاطب المناسب والصالح لهذه البنت. الحقيبة الصفراء فاقعة اللون تدل على قدوم الهناء والسرور إلى صاحبة الرؤية، وانتهاء المشكلات وذهاب الأحزان عن حياتها. وأيضا الحقيبة الصفراء فاقعة اللون تدل أيضا على قدوم إشراقة إلى حياة الرائية وانتهاء كل ما يحزن قلبها. العثور أو شراء حقيبة مليانة بالنقود أو الذهب علامة أيضا على قدوم المال والربح في التجارة والفلاح والتقدم وتحقيق مكاسب الفترة القادمة.
للمتزوجة لو رأت أنها تقوم بشراء شنطة يدل على خير كبير بحمل قريب لو كانت تريد الحمل أو لو كانت في سن الحمل. من رأت في المنام أنها حصلت على حقيبة جديدة أهداها لها شخص مجهول فهي هدية تأتيها على فجأة، وربما تكون هدية من الله سبحانه وتعالى وتحقيق إنجازات كثيرة واستقرار في الحياة. حقيبة السفر أو شراء حقيبة سفر في المنام في منام العزباء تدل على سفر بالفعل قادم إليها يكون فيها الهناء والسرور لو كانت تنوي السفر. الحقيبة الحمراء شراءها في المنام في منام العزباء المتزوجة دليل على أنها تحظى بحب زوجها وحياة مليئة بالود والتفاهم والاستقرار الفترة القادمة. أما الحقيبة البيضاء مشروع أو صفقة أو ربح مادي تقبل عليه الحالمة أو زوجها في الواقع، ولو كانت كبيرة في السن يكون لأحد من الأبناء. الشنطة الخضراء رزق واسع وستر وفرج وحلول مشكلات للرائية. الحقيبة البنية أيضا تدل على الرزق الكثير القادم إلى حياة المتزوجة، وتدل على الهناء، وتدل أيضا على زيادة البركة في حياة الرائية. شراء الشنطة الجديدة في منام الرجل يدل أيضا على أن الفترة القادمة تزداد أعماله ومسؤولياته. أما في شنطة السفر تدل على سفر موفق، وتدل أيضا على سفرية عمل في الطريق إليه. من يحمل على كتفه شنطة فهو يتزوج قريبا، إن كان متزوجا يرزق بطفل عما قريب. الحقائب الملونة في منام الرجل تدل على الأخبار السارة التي تأتي إلى حياته. الحقيبة البيضاء دلالة على المستقبل الجميل الذي ينتظر الحالم. شراء الشنطة الجديدة في المنام للحامل بشارة جميلة جدا بأن الله سبحانه وتعالى سيجبر خاطرها بما تتمنى. ومن رأت أنها وجدت حقيبة سوداء دلالة على ولادة ولد أو اشترت حقيبة سوداء. أيضا شراء الحقيبة بالنسبة للمرأة الحامل علامة على تحقيق الأهداف والطموحات التي تتمناها هذه الحالمة، وأيضا تدل على استقرار وضعها الصحي. وكلما كانت فرحة بهذه الشنطة يدل على تحقيق ما تتمنى هذه الرائية. ولو دفعت فلوس ثمن شراء الشنطة فهي إشارة لك من الله سبحانه وتعالى بضرورة الصدقات الكثيرة حتى تنالي ما تريد، ويتم الله عليك نعمته ويزيدك من فضل وخيره في منزلك ومع زوجك ومع جنينك القادم إلى حياتك الفترة القادمة.